اللهم اجعل ما في بطن مسلما صالحا عابدا ذاكرا حافظا للقرآن الكريم وعاملا به. اللهم اجعله بارا بوالديه وأهله. اللهم حسن خلقه وأخلاقه. اللهم أعذه من شياطين الإنس والجن. اللهم سهل ويسر حمله وولادته. اللهم أقر عيني به. اللهم ارزقني ولدا واجعله تقيا ذكيا، واجعله سليما معافى، ولا تجعل في خلقه زيادة ولا نقصان، واجعل عاقبته خيرا. اللهم إني نذرت لك ما في بطني محررا، فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. اللهم اصلح لي ذاتي وذريتي. اللهم إني أسألك هون الطلق وحسن الخلق. اللهم إني أستودعك جنيني الذي في رحمي يا من لا تضيع ودائعه. اللهم ارزقه جمال الخلق وحسن الخلق، وقوة الدين والبدن، وسعادة الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب طفلي الذي في بطني من السعداء. اللهم اكتب له عمرا طويلا مليئا بالصالحات، ورزقا واسعا محفوفا بالبركات. اللهم اكتب له المعافاة في الدين والدنيا. اللهم اجعله بارا بوالديه. اللهم اهدنا وأعنا على تربيته تربية صالحة ترضيك عنه وعنا. اللهم اهده واهد به، واكتبه من الصالحين لا من الطالحين، ومن السعداء لا من الأشقياء يا رب العالمين. اللهم إن كنت قدرت جنينا في بطني، أسألك أن تجعله سليما معافى من كل عاهة وبلاء، وأن تجعله في أحسن صورة يا رب العالمين. اللهم اجعله من عبادك الصالحين واهديه واهد به. اللهم وانبته نباتا حسنا، واجعله من حفظة كتابك بمنك ورحمتك وعفوك يا أرحم الراحمين. يا منان يا الله.